السلامة البنات. اليوم يعني صراحة ما جبت لكم يعني شي شهيوة ولا اليوم بغيت نشارك معكم واحد العشوب اللي صراحة لقيت فيهم انا شخصيا. لقيت يعني فيهم كنقولكم يعني لقيت فيهم يعني فاش جربتهم يعني فادوني بزاف وفادوا بنتي. بغيت نهضر لكم اليوم شويه على المربى ديال الزنجبيل الطبيعي كما كتشوفوا. هو الكونفيتير ديال السكنجبير صراحه راه معروف، يعني السكنجبير معروف بالفوائد ديالو. انا صراحه هذا كانت بنتي مريضه ليا بالكحه وكانت في هذيك الكحه الخايبه وديتها للطبيب. صراحه الدواء ما دار لها والو وكتبقى تكح حتى كتقيه وما خليت عشوب ما خليت صافي. واحد المره لقيت هذا عند يعني كيتباع عند العشابه، لقيتو وجدتو وجربناه ليها وصراحه لقينا يعني واحد التحسن يعني كبير. وصراحه كان يعني ملي كتكح كان صدرها عامر، كتكح واحد الكحه خايبه يعني. وفاش وتبعتو لها مده شهرين ولقات عليه تحسن صافي. من تما ما بقاش كيخطرنا في الدار. دابا هاد الايام شويه حسيتها كتكح وجبناه عاوتاني فيما كيكمل ليا اولا كيبقى يعني كيطول عندي المده صافي كنحيدو كنجيب واحد اخر جديد. وثمن ديالو يعني رمزي، ثمن مناسب يعني ماشي شي حاجه غاليه، كيدير 20 درهم. فوائد ديالو كثيره هنايا كتبين هنايا الفوائد ديالو: منشط المناعه، يعالج مشاكل الحنجره والحلق والبلعوم والتنفس والشقيق. عندك طريقه الاستعمال: معلقه صغيره 3 مرات في اليوم. انا كنعطيها غير معلقه صغيره في الصباح ومعلقه بالليل، وبالليل يعني كتشربو قبل ما تنعس، ويني ما كتشربش مازال الماء يعني خصها يعني تشربو هو وتنعس. صراحه هو حار كيخلي واحد المروره في هذا في الحلق، ولا اني يعني كيرطب داك الحلق. وسبحان الله شويه بشويه يعني كتمشي داك عندك الصدر اللي يكون عامر يعني كتمشي ليه داكشي اللي فيه. وسبحان الله شويه بشويه صافي كتمشي ديك الكحه. انا يعني راه المشكل الحمد لله لقيت معاه مشكل بزاف في الكحه حتى النهار لقيت هذا. من تما مابقاش كيخطاني. دابا كنعطيه لبناتي بجوج، الصغيره والكبيره. غير الصغيره كنعطيها نص معلقه. صراحه حار غير ما كنخلطوش مع مثلا الحليب ولا شي حاجه، لا كنعطي لها غير بحال هكاك. ونحل لكم باش تشوفوه. هو نحلو لكم كما كتشوفوه. هو راه ثقيل يعني بحال الكونفيتير نيت، ثقيل وفيه رائحه ديال السكنجبير يعني السكنجبير الطري، وراه حار. انا صراحه انا شخصيا يعني كنشربه ملي كيكون يعني الصوت ديالي يعني مزير يعني كنشربه. سبحان الله كيسرح لي دوك العروقه. وملي كيكون يعني ضربني البرد ولا اي حاجه مهم نفعني انا بزاف في الدار ونفع بنياتي. صراحه انا يعني سيرة الكحه ما بقيتش كندخلو للدار، وليت كنستعمل هذا خصوصا وقت البرد ديما كنجيبو. دابا داير واحد يومين دابا جبتو قلت لكم حسيت بنتي شويه كتكح وانا نجيبو. راه يعني كتشرب منه، شربت منه تقريبا 2 معالق الحمد لله مشات ديك الكحه. وكيبقى عندي صافي غير كيبقى مده فاش كيقدام راه كيولي ناشف يعني كينشف صافي كنحيدو وكنجيب واحده اخرى. صافي غير ملي تستعملوها زيروها مزيان وني ما ديروها في الثلاجه لا والو، خليوها غير في بلاكار هكا صافي. ونتمنى هاد سميتو اللي عطيتكم انها تفيدكم يعني صراحه كنهضر لكم عليه صراحه يعني كتجربه. يعني جربته ولقيت عليه تحسن كبير ولقيت يعني مفعول بزاف يعني زوين، خصوصا اللي فيه بزاف يعني الكحه كثيره ومجهده يبقى يدير 3 المعالق في النهار 3 المرات في اليوم. غير يعني ملي يشربوا يحاول انه ما يضربوش البرد ويحاول ما يشربش الماء يعني تيعطي مفعول ديالو. حيت راس خصوصا الصغار حيت كيجيهم شويه حار غير كتعطيه لهم كيبغيو يشربوا. نتمنى هاد الافاده انها تفيدكم. وصراحه كما قلت لكم يعني فهي يعني كتشوف هي عشاب اولا عرفتوا دوك كيبيعوا العطريات هما كيبيعوه يعني ثمن قلت لكم 20 درهم باش كنجيب انا القرعه من فقادير كنجيبها ب 20 درهم. وكاين فيه حتى السيرو ديالو. انا صراحه كنجيب الكونفيتير هو اللي لقيت عليه يعني لقيت يعني المفعول ديالو احسن من السيرو. نتمنى ان هاد الافاده
يعني تفيدكم ان شاء الله.